سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام
خلق الإنسان خلق الإنسان من صلصال وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان رب يخرج منهما اللؤلؤ
فبأي آلاء ربكما بسم الله الرحمن قل هو الله لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له سبحان الله. اللهم زد فضلا بارك الله في صوتك. لم يلد ولم يولد ولم يكن له
وصدق رسوله